السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم Give Me 5. النهاردة هنتكلم عن 5 حاجات غيابات الأهلي بكرة في ماتش الجونة اللي هو مهم جدا وبداية المعمعة. 2 تأثير بن شرقي على الزمالك في المطوشة الجاية، وإن يعتبر بن شرقي يمثل في 40 أو 50% من قوة الزمالك. 2 حققان الزملكاوية من سيد عبد الحفيظ وسابوا احتفالاتهم بالكاس ومبروك ليهم الكاس وكل ده والكلام ده، وجايين يمسكوا في سيد عبد الحفيظ ازاي ما سلمش على مرتضى منصور. 2 تغييرات لازم وحرفيا جذريا في النادي الأهلي، ويعتبر في كل مركز لازم لعيب، لازم يعني مش اقل من 10 11 صفقه للاهلي لازم، ومن صفقات تقيله. 5 حاجه بقى 4 مطوشه للاهلي وللزمالك الجايين هم الفيصل. هل الاهلي يستغل الموضوع ده؟ هل الزمالك يقع؟ الفرق ما بين الوقت والماتش والمطوشه والضغط اللي هيتحط فيه الاهلي قبل الزمالك، لان هيتلعب ما بين الفتره الايام اللي جايه هيتحط للاهلي ماتش المقاولين. يعني الاهلي هيلعب في فتره 12 يوم، يعني حسبة 10 12 يوم 5 مطوشه، والزمالك هيلعب 4 مطوشه. هل دي هتفرق؟ هنتكلم في كل ده في حلقتنا. بس قبل اي حاجه عايزين نصلي ونسلم ونسجد وبارك على اشرف خلق الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله عليه افضل الصلاه وازكى السلامات. ما تنساش اللايك وسبسكرايب والاشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبدا ونقول بسم الله. بكره الاهلي زي ما احنا عارفين كانوا قالوا ان بيرسي تاو ميكسوني ابتدى يخش في القايمه في التدريبات، بس لعب جزء من التدريبات، فبالتالي مش هيبقى معاك في ماتش بكره، ممكن يبقى معاك بعد كده. اكرم توفيق رجع بالسلامه، بس لسه هيبدا ياخد اسبوع في اسبوع، يعني حسبة 3 اسابيع كده وهيكون معاك باذن الله. ومش هيبقى معاك الماتش كله، لا هيبقى معاك تدريجي. بعد كده عندنا حسين شحات بعيد اخر موسم هو، واحتمال كبير طاهر، ومحمد شريف كمان اخر موسم اخر اصابات الاهلي. عندك عمار حمدي برضو لسه بدري قصاده. ده غيابات الاهلي بكره. اتمنى من الله يعني هو بيجهز كوكا، ده اللي احنا عرفناه. انا رايي ان يريح لعيبه، لازم الشناوي يقعد. هتقول لي ما حدش زيه، نزل مصطفى شوبير، مش نزل علي لطفي، لا مش مع مصطفى شوبير. مصطفى شوبير اديله، لما خد ماتشين شال اجوان ما تتشالش. دلوقتي الشناوي بعد ما كان افضل حارس في افريقيا، هو اللي غلط في الجونين بتوع الزمالك، هو ادى الزمالك ركوب المباراه من بدايتها. الغلط اللي عمله خلاص جون للزمالك، خلاص وقف الدنيا كلها، بوظ كل تشكيل الاهلي. خلاص بقى في حاله توهان تامه. هتخسر ايه؟ ادي الشاب اللي عايز يلعب، ادي اللي عايز يدي، وادي الشباب في الاهلي، ادي الشباب في الاهلي. خلينا واضحين. لازم بكره كريم فؤاد لازم، وجنبه محمد عبد المنعم لازم دول لا غنى عنهم. خط النص لو ديانج موجود خليه، السولية يريحه. نزل محمد محمود هيقضي دي. اركن قفشه ونزل بدأ عبد القادر في النص. هتلاعب بالشمال زياد طارق، ولاعب صلاح محسن. الاثنين ادي وليد سيمان من بدايه المباراه. وليد سيمان تحس ان هو اخر جزء راجل في يعني ايه، حبه الرجوله اللي كان ايام جيل وجمعه وبركات وعماد متعب وابو تريكه والناس دي. لازم تغير اللي ينخ اركنه، مفيش. خلاص انت هتخسر ايه؟ انت كده انت دلوقتي الدوري الزمالك لو ما نقصش يعني ما خسرش مباراه، خلاص الدوري مش ليك. فكده انت خلاص. اللعيبه اللي شايفه نفسها وان عارفه انها مش هتركن، لا ركنها على جنب، انهيهم تماما. ده النقطه. فغيبات الاهلي يعني بيرستاو لما يرجع يفرق، لويس ميكسوني برضه لما يرجع يفرق، بس يلعبوا في مركزهم. اتمنى من الله يعني لما يرجع لويس ميكسوني يحط يمين، بيرستاو شمال، وعبد القادر صانع العاب، واعتمد عليهم. واتفرج الاهلي هيكون عامل ازاي باذن الله، يعني ان شاء الله. طبعا حسام حسن او صلاح محسن يلعبوا مهاجمين بقى لما دول يرجعوا ان شاء الله. ده اللي في ايدك. الحاجه التانية تاثير بن شرقي. هل بن شرقي هيأثر؟ طبعا هيأثر جامد قوي، لان انت فقدت الجبهه الشمال بتاعتك اللي كان عليها شغل، رغم ان لو عليه لعيب صح بيلعب عليه مان تو مان هيقرف. احنا شفنا عبد المنعم عمل ايه في الشوط الثاني، حط بن شرقي في جيبه امبارح. لو اكرم توفيق كان موجود ساعه ماتش الكاس ده، انا ما اظنش ان كان الزمالك يبقى ليه خطوره اساسا. بس نعمل ايه لمحمد هاني بقى اللي ما اعرفش بيلعب ليه اساسا؟ يعني بجد
يدي ماتش كويس ويدي 10 قصاده زي الزفت. لا، الاهلي مش هينفع فيه الكلام ده. فالمهم تاثير بن شرقي هيأثر بنسبه 40-50%. هو النجم ما كانش ليه قوي، بس هو كان تبديله. بس بن شرقي هيأثر بس انا عارف فيريرا هيعرف يلم الدنيا. فيريرا مدرب مخضرم، بس في حاجه ما ننساهاش، التحكيم هيكون عامل اساسي في المباريات دي. لو حقاني لا، ممكن الاهلي، وممكن نقول الاهلي ليه الدوري في حاله ان الاهلي لعبته لعبه رجاله وخد كل المباريات. الزمالك عنده مطوشه تقيله المطوشه الجايه، بس في حاله التحكيم كويس، ده رقم 1. 2 الاهلي يعني يلعب كل مبارياته على الفوز ويستنى بقى خساره الزمالك او تعادل الزمالك في ماتشين ايا كان، لان تعادل الزمالك في ماتش واحد ملوش لازمه، والزمالك لو وقع ماتش هيتجرب، هيقع باقي الماتش. بس الزمالك عالي نفسيا، عالي ومعنويا عالي. خلي بالك الزمالك ما عندوش فن، الزمالك عارف ان هم ناقصين لعيبه، لو اتقرص عليهم ولعب عليهم صح لا هيتعبوا، بس المدرب قادر يلم الدنيا وروحهم المعنويه عاليه، وهو زي ما انت شايف غلطات يتركبوا المباراه. يعني دول جون اللي الشناوي غلط فيه ما كنتش اديته المباراه، خلينا واضحين يعني. بس يلا الحمد لله. فبن شرقي هيأثر بس شوف العامل التاني، الحكام، لان هيكون عليها كلام كتير قوي في 9 مباريات الزمالك الجايين. طيب الحاجه التانيه بقى الزملكاويه انت حقك تفرح، حقك تتنطط، وحقك معرفش وكل الكلام ده ماشي، حقك ان انت كسبت بطوله الكاس، بس مش هقعد اتكلم واقول لك شوف تاريخي وتاريخك، مش وقته، ده هنركنه على جنب. رغم ان انا تاريخي يديك بالجزمه، يعني ما ينفعش انت تتكلم معايا، ما ينفعش ان انت تكون وصيف ليا اساسا، بس معلش هي كبوه الاهلي. سابوا ده كله وراحوا يتكلموا ازاي كابتن سيد عبد الحفيظ ما يسلمش على استاذ مرتضى منصور صلاه النبي يعني، ويروح المعنوي ويروح الرياضيه ومش رياضيه. انا سؤال اساله لك، انت ساعه ماتش السوبر اللي فايلر اداك على قفاك 3-2 وكسبناك فيه، السؤال اللي انا اساله لك دلوقتي، انت اللعيبه ما رضيتش ان انت تاخد الميداليه بتاعت المركز الثاني، ما خدتوش، ما طلعتش خدت ميداليات اساسا، ولا هي الروح الرياضيه ما تجيش اللي عند سيد عبد الحفيظ ويبقى فين الروح الرياضيه يا كابتن خالد عبد الغندور؟ انا برضه مش فاهم، رد عليا فهمني. يعني الروح الرياضيه ما تجيش اللي عند سيد عبد الحفيظ ويبقى هو عنده مشكله؟ يا جماعه سيد عبد الحفيظ من اهم الكوادر في النادي الاهلي، ما ينفعش ان انا احاربها زي ما قالها كابتن ابراهيم سعيد، عايز تدمر فريق اضرب في مدربه واضرب في مدير الكوره، ده اللي حاصل. انت ضربت في المدرب لحد لما اتكل على الله سابك ومشي، سابك في نص الموسم بقيت انت محتاس، ولا جبت مدرب عدل ولا جبت مدرب ليه اسم وصيت، لا انت جايب مدرب يجرب فينا ومستحملينه ومعديين. وبالمناسبه في احتمال كبير قوي ان هو يمشي لو خسر الدوري، ويبقى انت ما عارفش جبته ليه ولا استفدت منه فين. حاجه تانية، انت بتضرب في سيد عبد الحفيظ، انت لو ما عملتش حسن سيد عبد الحفيظ الاهلي مش هيتقوم له عمله لمده سنتين. سيد عبد الحفيظ من اهم الكوادر اللي خلتك تكسب دوري 2019 واللي خلتك تكسب افريقيا مرتين ورا بعض. من الاخر يعني ما ينفعش تحاربه، ولو بيتحارب انت المفروض تقف درع ليه. فالناس اللي خارجه بتتكلم على كابتن سيد عبد الحفيظ، وبعدين الحاجه الثانيه انت اللي بتتكلم على اروح اسلم على حد بيشتمني وبيقول عليا اخواني وبيقول انا كذا وانا كذا وانا كذا، ازاي يعني؟ معلش حطها كده، حط انت نفسك مكانه. انت راجل بيشتمك وبيقول ادب عليك، هتروح تسلم عليه؟ راجل بيقول عليك ان انت اخويا هتروح تسلم عليه؟ هل دي معقوله؟ يعني انا اتشتم اروح اسلم على اللي بيشتمني؟ ازاي؟ فسيبوا كابتن سيد عبد الحفيظ في حاله بالله عليكم، وخليكم في احتفالاتكم، مبروك عليكم الكاس، وهيصوا وافرحوا زي ما انتوا عايزين، بس خلي بالكم عشان لما العو يرجع زي ما بيقولوا. رقم 4 بقى تغييرات جذريه في النادي الاهلي، لازم حتما ولا بد من اول حارس المرمى للمهاجم ان انت تجيب لعيب او لاعبين على الاقل. يعني خط الدفاع جنب محمد عبد المنعم لازم دفاعين، لازم تجيب 2 و2 شباب، لان احنا شفنا كابتن ياسر وكابتن ايمن اشرف بلح، هو ده اخرهم. محمد عبد المنعم لما نزل قلب لك الدنيا الشوط الثاني، مدافع راجل، واحنا عايزين مدافعين رجال. وينج يمين تجيب حد جنب اكرم توفيق وكريم فؤاد، محمد هاني ده انساه تماما.
اكرم توفيق هيكون رقم واحد، خلينا واضحين، والاحتياطي بتاعه تجيب حد احتياطي ليه. وينج شمال علي معلول خلاص في الاخر، لازم تجيب واحد او تجيب اتنين على الاقل. خط الوسط تجيب اتنين، محمد رضا بوب بتاع فيوتشر 10/10، احمد قندوسي بتاع مولودية الجزائر برضو عالمي، دول هيفرقوا معاك كتير. صانع العاب لازم تجيب صانع العاب اجنبي، لان مفيش صانع العاب موجود في مصر، خلينا واضحين. وينجات انت حد كهرباء يرجع، بس انت محتاج وينجات، مفيش وينجات خالص، لا يمين ولا شمال. ممكن تستغل عبد القادر في صانع العاب. مهاجم لازم انت تجيب مهاجم من الاخر. انا مش هتكلم على الصفقات اللي خلصت ولا الصفقات اللي جايه، لما هنتاكد من حاجه معينه وبعد كده هيبقى في حلقه مخصوصه للصفقات. بس لازم تغيير جذري، لازم تغيير جذري. محدش يقول لك لا اللعيب ده لا وده تعليمات، لا لا مش هينفع. عمر ما الاهلي كان بيمشي تعليمات، ما ينفعش، ما ينفعش، ما ينفعش. دي كوارث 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 حرفيا. نيجي بقى الخامس حاجه واهم حاجه عندنا، الاربع ماتشات اللي جايين للاهلي والزمالك هي الفيصل. ليه؟ الاهلي هيقابل جونه بكره 23، ماتش الساعه 6:30. ماتش صعب، ماتش صعب. هتقول لي الجونه في اخر الدوري، اخر الدوري فهيحارب عشان ياخد نقاط، دي حاجه. الحاجه الثانيه طلعت يوسف، كابتن طلعت يوسف مدرب من المدربين المقرفين، كسب اخر ماتشين تعادل وكسب، تعادل وكسب. مدرب مقرف، مدرب فاهم كوره. بعد كده انت هتلعب والزمالك هيلعب معاك برضو، ركز معايا بقى في تاريخ الزمالك. هيلعب معاك ما في هيلعب سموحه بكره الساعه 9. كلام جميل. سموحه بالنسبه لسموحه ده ماتش سهل للزمالك. هتقول لي ازاي سموحه قوي؟ لا، سموحه مش قوي، سموحه دفاعيا زي الزفت، زي الزفت. دليل على كده هتقول لك ان هو كسبك 3، كسبني 3، بس انا مضيع 33 جول، 33 هجمه، مصيبه زرقاء بجد والله العظيم. منهم 20 جول. الغلط كان عندي ان انا بقى انا ومرمى احطها في الاول، انا ومرمى احطها في جسم الجول. كان سهل جدا ان انا اكسبه. الحاجه الثانيه عبد الحميد بسيوني. عبد الحميد بسيوني تاريخ مواجهاته مع الزمالك ما تعادلش مباراه، مش كسب مباراه، ما تعادلش مباراه. وصل لك؟ ما تعادلش مباراه، بيلعب قطه ميته قصاد الزمالك، مش قطه عيان، قطه ميته، مستأنس تماما. فالزمالك بكره بن شرقي، انه والله لو بن شرقي مش موجود ولا زيزو موجود هيكسب مباراه بكره، ومش محتاج التحكيم على فكره. تمام. نيجي بقى للماتش اللي بعديها وركز معايا في التواريخ. الاهلي والزمالك هيلعب يوم 23، بعد كده الاهلي هيلعب مع مصر المقاصه يوم 27، يعني هيريح 24 و25 و26 وهيلعب اليوم الرابع. طب الزمالك هيلعب امتى؟ هيلعب يوم 28، هيريح 4 ايام وهيلعب اليوم الخامس. طب ليه؟ عشان في ماتش للاهلي مؤجل من يوم 21 من اسبوع 21 مع المقاولين. جاي لك في تواريخ عشان دي كارثه ثانيه، بس لاجل الحظ ان الى حد ما المباريات في متناول الاهلي. الماتشين جايين في متناول الاهلي، المقصه وده اخر الدوري، ده يعتبر خلاص نزل، بس برضو يعني اتمنى ان احنا ما نسترخاش او نستعبط والتحكيم ما يعملش شغله. هنلعب يوم ايه؟ يوم 27. الزمالك هيلعب مع مين بقى؟ مع فيوتشر. مع فيوتشر يوم 28. حلو، هيريح 4 ايام وهيلعب الخامس. بعد كده نيجي للاهلي. الاهلي هيلاعب مين؟ المقاولين. المقاولين كسب غزل المحله في اخر دقيقه، بس برضو يعني هنشوف الدنيا تمشي ازاي. بعد كده الزمالك هيلعب مع بيراميدز يوم كام؟ يوم 1. وانت هتلعب مع المقاولين يوم كام؟ يوم 30. يعني انت هتريح 28 29 وهتلعب يوم الثالث، تريح يومين وتلعب يوم الثالث. طب الزمالك هيريح يوم 29 و30 31، هيريح 3 ايام وهيلعب يوم الرابع. خلي بالك من التواريخ. تاني، الاهلي بيريح يومين ويلعب الثالث. في فرق راحه للزمالك عن الاهلي، ده يفرق طبعا يفرق، بس عشان الاهلي مؤجل ليه مباراه بسبب افريقيا، معلش يعني كل الدور هنقول لياقه مش لياقه، بس اللعيبه لو رجاله هتخلص المباراه من هجمه، نخلص المباراه من هجمه، والمطوشه دي في المتناول، هجمه تاخدها جون خلاص خلصت، ريح المباراه. ده لو انت عايز فعلا ان انت تكسب وتكمل استمرار منافسه لحد اخر اسبوع. الزمالك عنده فيوتشر وبيراميدز، ماتشين صعبين، وخاصه بيراميدز اللي انا بشوفه بيتدلع دايما قصاد الزمالك، بس
بيراميدز دلوقتي عنده حافز ان هو ياخد الدوري، فاكيد هيطلب بحكام اجانب. ده حاجه. الحاجه الثانيه ان هو يلعب برجوله عشان عنده امل ان هو ياخد الدوري. ماشي. فماتشين دول الفيصل، فيوتشر وبيراميدز، فيوتشر وبيراميدز. واتمنى من التحكيم انه يكون عادل في كل الاسابيع اللي جايه. بعد كده الاهلي هيلاعب مع فاركو، ماتش صعب جدا، دفاعيا مقرف، فريق اعلى دفاعيا في الدوري. تخيل فاركو اعلى دفاعيا على الاهلي والزمالك وبيراميدز وفيوتشر، اللي هم الاربعه اللي رايحين افريقيا، اعلى دفاعيا، اعلى خط دفاع. يوم كام يا باشا؟ يوم 2. يعني انت هتريح يوم 31 يوم 1 وتروح تلعب يوم الثالث. زي ما قلت لكم ده هيكون ماتش صعب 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 جدا. بعد كده الزمالك هيروح للجونه، هيلاعب الجونه يوم 5/8. وزي ما قلت لكم طلعت يوسف مدرب مخضرم، هيبقى الى حد ما ماتش صعب. طب ايه الماتش الصعبه اللي هتقابل الزمالك؟ عندك فيوتشر، بيراميدز، الجونه، المصري عشان حسام حسن لعيب مدرب حلو الى حد ما. بس هم دول الاربع ماتشات اللي ممكن نتكلم فيهم. وممكن فاركو هيلاعب برضه الزمالك. يعني هم 5 ماتشات من 9. انت بقى عندك فاركو، وعندك المقاولين ممكن يعافر معاك عشان عايز يقعد، وممكن الاتحاد برضه هيلاعب الزمالك بس عماد النحاس مش في حالته تماما، وعندك الاسماعيلي وعندك المصري والجونه برضه. انت عندك برضه ماتشات تقيله. بس الزمالك هم ماتشين تقال اللي ممكن نتكلم فيهم، فيوتشر وبيراميدز هيحددوا. لو التحكيم 10/10 الدنيا تمام، التحكيم مش قد كده فعلى الله التسهيل. الزمالك ناقص منه لعيبه طبعا، بن شرقي ونجم، بس خلينا في بن شرقي عشان ده اللي كان بيلعب وده اللي كان بيعتبر فيريرا بيبنى كل هجماته عليه. التحكيم هل هيساند الزمالك ولا لا؟ هنشوف وهنتابع. الاهلي عايز يكسب كل ماتشاته، ما يفكرش في اي حاجه، ويامل من الله ان الزمالك يقع في ماتش. يعني انا اكسب واشوف الزمالك وقع في ماتش، وخدها مني كلمه هيقع في ماتش. لو وقع في ماتش خلاص السبحه هتفرط زي ما بيقولوا، هتفلت منه. فلو الاهلي عايز فعلا اللعيبه تلعب رجاله ويبداوا بقى يعني يتعدلوا، لان ما شفتش اسوأ مرحله بيمر بيها الاهلي في حياتي زي المرحله اللي احنا فيها دي. ادي يا عم الشباب، ادي الشباب هتبقى نازله عايزه تاكل نجيله. فاتمنى من الله تكون اللي جاي خير باذن الله، وهي كبوه وهنصحى منها. ولما كنا بنناقض اللعيبه ولا بنناقض الخطيب مش كرها فيهم، لا بالعكس ده حبا فيهم. انا لو بحب حد هنتقده وهقول له على عيوبه، لو انا ما بحبوش لا هقول له استمر زي ما انت، عشان عايزه ان هو ما ينجحش. وزي ما قلت انا ما فيش حاجه اغلى من عندي من الاهلي. كل جماهير الاهلي بتعشق الخطيب، بس ما بتعشقش الخطيب اكتر من الاهلي. الاهلي ده كيان محدش هيجي زيه. زي ما قلت لكم الاهلي فوق الجميع. احب اختم باخر خبر عندي، من الاسماعيلي اتحاد الكوره جاله بند ان الاسماعيلي موقوف عن القيد لحد ما يسدد الغرامه، مش فترتين ولا 3 فترات ولا فتره، لا لحد لما يسدد الغرامه. يعني اول ما يسدد الغرامه لسعد الجزيري اللي كان عنده هيسددها، خلاص القيد هيترفع. زيه زي الكهرباء بالظبط، الكهرباء سدد الغرامه خلاص الايقاف عنه هيترفع. بس بكره ان شاء الله استنوني في حلقه جديده من برنامجكم جيف مي 5، لما هنتكلم ان شاء الله عن تحليل مباراه الاهلي والاهلي والجونه والزمالك وسموحه، وهنشوف ايه الدنيا وهتحصل على ايه. وراكم بكره ان شاء الله. كان معاكم مستر احمد سمعه، سلام عليكم.